الآن أن رستم قائد قوات الفرس والذي كان يلي يزدجرد يلي إمبراطور إيران في المنزلة وفي المكانة وفي القوة، أرسل إلى سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه قال: أرسل إلي أحدا من جيشك نسأله نستفسره نستوضحه لماذا جاء العرب قد مضت عليهم قرون متطاولة ولم يحلموا بغزو فارس، لم يحلموا، يعني ليس الغزو يعني العملي، لا، لم يحلموا، بل لو رأوا في المنام أنهم يغزون فارس لفزعوا فزع. يعني هذا ليس من المستحيل الذي يقول لكم إذا كان مثلا تمثلوا واحدا نائما نوما عميقا، إذا هو يفزع ويقوم، يقال له أفراد العائلة أفراد الأسرة يقولون: ما أفزعك يا أخي، الله يسونك، الله يحفظك. قال: أنا رأيت أنني أحلم بأغزو فارس، أنني أغزو فارس، أنني أخرج في إيران غازيا وجاهدا، هذا الذي يفزعني. فالعرب ما كانوا يحلمون، ما كانوا يرون حتى في المنام أنهم سيغزون فارس وأنهم سيغزون روما الكبرى، ولكن حقق الله هذا وتحقق. فقال: ما الذي جاء بكم؟ الجواب الذي أجاب به سيدنا ربيع بن عامر هكذا فات كثيرا من المؤرخين، وفات كثيرا من المتبصرين ومن المتأملين ومن الخطباء والمؤلفين قيمة هذا الجواب. هذا جواب لا يوجد له نظير في ضوء، أقول ذلك في ضوء دراساتي التاريخية، أنا تلميذ من تلاميذ التاريخ وحوايتي التاريخ. فإذن هذا الجواب لا يوجد له نظير في تاريخ الديانات وفي تاريخ الغزوات، في الغزوات في وقت واحد. قال له رستم: ما الذي جاء بكم؟ وكان ينتظر أن يقول إننا ضقنا زرعا بالعيش في الصحراء، نشرب ألبان الإبل ونركب الإبل ونعيش نسكن في أخبية من أديم أو من جلد وهكذا. فسئمنا هذا العيش فخرجنا لنأخذ نصيبنا من هذه الغنائم ومن هذه الثروات ومن هذه الأساليب الباذخة، الأساليب الرفيعة للعيش. ولكنه الجواب الذي أجاب به كان مفاجأة تاريخية ومفاجأة عقلية كذلك. قال: الله ابتعثنا. كل كلمة تحتاج إلى تأمل. لم يقل خرجنا، لا، ولم يقل الله بعثنا. هذا من بلاغته العربية ومن عقله المؤمن أنه ميز بين بعثنا وابتعثنا. قال: الله ابتعثنا لنخرج من شاء، لم يقل لنخرج من نشاء. كل كلمة تدل على إيمانه وعلى عمق تفكيره وعلى دقة فكره. نعم، مع أنه كان الحديث كله مرتجلا لم يفكر فيه، وأنا أعتقد أنه يعني لم يكن يتوقع أن يوجه إليه هذا السؤال وأنه سيرد عليه. فقال: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده. ومن الغريب أغرب من كل هذا، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها. والله لو قال، أنا أقول لكم أنا في بيت الله تبارك وتعالى، لو قال من ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة لما استغربنا. يعني في الحقيقة الآخرة أوسع، وكل مؤمن يؤمن بأن الآخرة أوسع وأرفع من الحياة الدنيا. لكن كيف يقول رستم وهو رجل ما أدري هل كان قد تغدى أو لا، ما أدري هل كان لابسا لبسته الكاملة أو لا، ما ندري هل كان يملك ما يسد الرمق. إنه يقول من ضيق الدنيا لا سعة. يا رستم، يا قائد قوات الفرس، ما جينا لأجلنا، ما جينا في مصلحتنا، ما جينا في قضاء وطننا، ما ساقنا إليكم أيها الفرس، ما ساقنا إليكم الطمع في الملك والطمع في الثروة، إنما ساقنا إليكم الترحم عليكم، الإشفاق عليكم، الترحم عليكم، العطف عليكم، كيف تعيشون، لنخرجكم من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها. أنتم في ضيق، أنتم كعصفور كبلبل في قارورة من زجاج قد هي فيها الماء وجرعة من الماء وحبوب
يأكل البلبل، فأنتم تعيشون كالبلبل، تحتاجون في كل شيء إلى كل شيء. من ذلك ما رواه المؤرخون الوبناء، ومنهم مؤرخ دنماركي كثير كبير من أساتذة جامعة دنمارك، وله كتاب خاص بالساسانيين، ساسانيد امباير، يقول إن يزدجرد لما رأى أنه لا محل له الآن وأنا في عاصمته الفارسية العربية، فرأى أنه لا بد أن يلجأ ولا بد أن يتهرب يخرج من هنا. أخذ معه 1000 طاهن طباخ، وأخذ معه 1000 مغنٍ، وأخذ معه 1000 مرب للصقور. يقول يا ويلتاه كيف أعيش بهذه القلة القليلة، كيف أعيش بهذه القلة القليلة. يعني 1000 طاهن طباخ و1000 مغنٍ يسلونه، وألف مرب للصقور للطيور. ثم يقول ما أسوأ حالي، ما أشقاني، ما أتعسني أن أخرج بهذه القلة القليلة، كيف أعيش؟ نحن خرجنا لنخرجكم من ضيق الدنيا إلى سعتها. يقول هذا الربيع بن عامر. والله قد فات كثيرا من المؤرخين والمتبصرين والمعلقين والمعلمين والمحللين للحوادث التاريخية أن يفكروا في هذا ويعطوا هذه الكلمة حقها من التأمل. كيف يقول ربيع بن عامر وهو رجل يسكن في خيمة: قد خرجنا لنخرجكم من ضيق الدنيا، قد أخرجنا الإشفاق عليكم والعطف عليكم والرحمة بكم، قد خرجنا لنخرجكم من ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. هذه ميزة هذه الأمة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ويا سكان هذه الجزيرة العربية، سكان البلاد العربية والناطقين باللغة العربية والفاهمين للقرآن بطريق مباشر. وتفكروا في هذا. واجب هذه الأمة أن تشفق، أن ترثي لأهل أمريكا، وأن ترثي لأهل بريطانيا، وأن ترثي للدول الكبيرة، إنها كلها في ضيق، كلها تعيش في الضيق، كلها رقيقة، كلها عبيد عادات، عبيد موضات، فاشنز، عبيد موضات، عبيد أحكام، عادات وأعراف هم وضعوها. فهم عبيد أنفسهم، وعبيد حضارتهم. لا يستطيع أحد أن يخرج في غير اللباس الذي يجله الناس، لا يستطيع أن مثلا يمشي عافيا، لا يستطيع أن ينصف الناس، إنما ويعيش في مكان متخيل مصطنع صناعي سامن. وهم كلهم عبيد مدنيتهم، وعبيد عاداتهم، وعبيد موضاتهم، وعبيد قوانينهم. فكان المطلوب، كان المتوقع والمرجو والمعقول أن تشفق هذه الأمة ترق قلوبها لهؤلاء، بدل أن تحسدها، بدل أن تغبطها وتحسدها. يا ليتنا كنا نعيش كما يعيش الأمريكيون، يملكون ثروات عظيمة، يملكون ملايين. يا ليتنا عشنا كما يعيش البريطانيون، يا ليتنا عشنا كما يعيش الهندوس في الهند. لا أبدا، كان الواجب أن نترحم، أن ترق قلوبنا لما هم فيه من ضيق، لما هم فيه من عبادة لموضاتهم ولقوانينهم التي وضعوها هم بأنفسهم. فيا أيها الإخوان، إن شريطة بقائنا وشريطة عزنا وشرفنا وشريطة نصر الله تبارك وتعالى لنا أن نعيد خصائصنا، أن نعيد ميزة التي ميز الله بها، فضل الله بها على الأمم. أما أن نقلدهم في موضاتهم، وأن نحسدهم على ثرواتهم وعلى سلطتهم مثلا وعلى حضارتهم، هذا عدم قدر لنعمة الله تبارك وتعالى.